مرحبا واهلا وسهلا فيكم مع قناة Disney Toys 911. اليوم لعبتنا هي My Little Pony Dress Up Magnet Wooden Dress Up Doll اللي هي mix and match 25 قطعة. بيجي معاها ال box الخشبي، بيجي معاها ال Princess Cadance هيكا، هاي هي طبعا قطعة خشبية، وفي ال stand الحامل تبعيتها هيك. هون في قطع الأواعي. خلينا نجرب نلبسها مثلا النظارات. Wow، ممكن نجرب نلبسها هيك فوق. ممكن كتير في عنا قطع هيك مثلا طاقية، ممكن تاج كمان، ممكن هيك للذيل تبعيتها. حلو كمان. ممكن هيك للجناح، حلو كمان. ممكن خلينا هلأ نغير، ممكن هيك. في عنا كمان الجناح هيك حلو، هيك. فينا من هون نغير له شعراتها أو ذنبها. لحظة خلينا نحط هاي هيك، هاي ذنبها. يعني في اختيارات كتير حلوة للعبة، بتمنى تكونوا حبيتوها، وبشوفكن بحلقة جديدة ولعبة جديدة. مع السلامة، لا تنسوا اللايك والاشتراك إذا حبيتوا الفيديو.